وسهلا مرحبا بيكم باش نعملوا مع بعضنا يويو. أهلا وسهلا ومرحبا بكم كالعادة اليوم باش نعملوا مع بعضنا فيديو جديد ودبرة جديدة كما تشوفوا كما قالت بنتي باش نعملوا مع بعضنا اليويو. أول حاجة باش نعملوها باش نحضروا مع بعضنا الشحور لليويو. وصفة سهلة وفي ساعة في ساعة ما تحضر. هنا باش ناخدو الطنجرة متاعي باش نحط فيها زوز كيسان ماء عليهم زوز كيسان سكر، نفس الكاس اللي باش نكيلو به السكر باش نكيلو به الماء، باش نعملو عليه 10 قارص، وباش نحط فيه شطر القارصة اللي عصرتها، وبالطبيعة باش نحطهم على النار وما نحركوش السكر، ما نحركوش خليوه هكاكا يغلي في عقله مدة 15 دقيقة ل20 دقيقة. أبخي كي الشحور يغلي شوية بعد نقولوا إحنا 15 دقيقة نحطوا شوية عطر شيا وخليه يغلي شوية ونطفي عليه النار. يقول قايل كيفاش تعرفوا الشحور متاعكم طاب. أول حاجة ديجا يغلي يولي يغلي ولون القارصة تتبدل تولي شوية عاتية على المرة. ولهنا باش نتعداو نحضروا المقادير متاعنا كيما تشوفوا هنا عندي زوز فاني سكر فاني، واحدة خميرة، كعبة ياغورت ناتيور، ونفس الياغورتة باش نكيل بيها نص ياغورتة سكر. باش نكيل ياغورتة معبية كاس زيت كيما نقولوا، ونص ياغورتة معبية بالحليب، يعني شوية حليب نص الياغورتة معناها الكيل خاطر باش نكيلو بالياغورتة السكر والحليب والزيت. هنا باش نحطوا 3 كعبات عظام كيما تشوفوا، كاين هم صغار نحطوا 3 كعبات، وكاين كعبة كبيرة ما شاء الله نحطوا زوز بركة. لهنا باش نحط زوز سكر فاني كيما تشوفوا. الفاني يعطي نكهة ياسر بنينة في اليويو. معناها قد ما تحطوا سكر فاني راهو يجيكم بنين، معناها ما يقلقش. هنا باش نحط السكر كيما تشوفوا نص ياغورتة بالسكر خاطر الكيل نفسه، ما تكثروش في السكر خاطر بعد اليويو يجيكم لونه ياسر غامق مارون في ساعة يتحرق. هنا ياغورتة معبية كيما نقولوا زيت، نفس الياغورتة اللي كينا بها، وباش حطيت شوية ملح، هكا رشة صغيرة ملح. وهنا حطيت قشور البرقدان. القشور البرقدان انا نشيحه ونرحيه ونحطه في دبوزة ونخليه للحلو. حتى الملوخية نجم نحط منها، يعني ما عنديش قشور برقدان نحط شوية بودر متاع قشور برقدان. لهنا باش نركضهم مليح حتى الميلانج يدخل مليح في بعضه. وباش نزيدو كيما قلت لكم نص ياغورتة حليب. هنا الياغورتة بالطبيعة نسيت باش ياغورتة كاملة، ياغورت طبيعي. السر الكل فك الياغورتة، يعني اوبليجي تحطوا ياغورتة ناتور. هنا باش نركض مليح كيما تشوفوا الميلانج. باش نزيد شوية الحليب كيما قلت لكم، نص الياغورتة. نخلي الميلانج يزيد يركض، نركض الميلانج مليح بالماشينة. وبالطبيعة أنا كما قلت لكم الفرينة 5 عملت كيلو رطل باردون، غربلته مليح كما تشوفوا رطل يعني 500 غرام جاني قد قد. هنا واحدة خميرة، الخميرة ديما نحطوها مع الفرينة، محطوهاش وحدها، خلطوها مع الفرينة ميو. ونخلط الميلانج الكل مع بعضه كما تشوفوا. وديما نقول لكم الفرينة فما فرينة تشرب فيسا وفما فرينة ما تشربش، معناها حتى كان يجيكم الميلانج طري ديما خليه يرتاح شوية وارجعوا معناها ما تزيدوش الفرينة بعد راه تجيكم يابسة. معناها كان جاتكم تتلصق ميسالش، معناها البات خليوها ترتاح وارجعوا لها تلقى الفرينة شربت الزيت الميلانج متاعها.
فوالا كيما تشوفوا هني نحس فيها تتلصق مي كوميم مانيش باش نزيدها فرينة باش نخليها ترتاح في عقلها كيما قلت لكم الفرينة راهي تشرب. هني رجعت لها كيما تشوفوا بعد ربع ساعة نلقاها كيما تشوفوا ما شاء الله يعني الفرينة شربت وهذيك هيك يعني البات اللي حشنا بها لليويو ماهيش طرية برشا وماهيش يابسة. السر في البات متاع اليويو معناها ديما تجيكم طرية ماهيش يابسة وتحسوها تتلصق في اليدين. بالطبيعة ما نعجنوهاش برشا البات راهي ما تحبش العجنين معناها جيست نلموها هكا هو. هنا بعد ما خليتها ترتاح حكاية نص ساعة ولا ساعة غير ربع كيما تشوفوا باش نحلها بالقلقال وباش نشكلها. هنا ما عنديش آه، القالب متاع اليويو دبرت راسي هكا عندي قالب عادي متاع الصابلي وعندي عندي القالب متاع الغريبة هيكم اللي عملت بيهم اليوم تاعي. كمان ديت واحد من شيئين مي لتوا ما جاني الوغ لا قلت باش نقعد نستنى وانا شهيت اليويو. ايا خليني ندبر راسي وكيما تشوفوا جو دبرويي. هنا الكعبة كيما تشوفوا شكلتها وخليتها حكاية هكاك 4 سنتي 5 سنتي الكعبة اليويو ما تجيش راهي بلا برشا باش تنفش في ساعة وتجيكم مزيانة الكعبة. كيما تشوفوا هنيكا هكا عملت معاكم كعبة حضرتها وديريكت تحضروا يبدا الزيت بالطبيعة قاعد يسخن ديريكت تشكلوا الكعبة وترميوها ديريكت في الزيت. الزيت ما تخليوش عالي برشا ديما مرة الأولى تعليوه في الزيت تخليوه يسخن مليح بعد كده نرميو الكعبة اليويو نحاولوا باش نوطيو فيه باش ما يتحرقناش. كيما تشوفوا هنا ما شاء الله هكا كيفاش نفش في ساعة جست انا رميته ما شاء الله يعني ونفش بالكدا. هذا رطل معناها عملت انا رطل ما شاء الله طيح لي الخير والبركة كيما تشوفوا. وبعد باش نتعدى نحطهم في الشحور الشحور مازال سخون شوية. اليويو بطبيعته ما يعني برد برد. فوالا نحطهم في الشحور متاعهم ونقعد نحرك فيهم خلي اليويو يشرب مليح هكا الشحور وبعد نهبطهم. كيما تشوفوا ما شاء الله الكعبة كيفاش جاتني دوري وجاتني طايبة في حقها من داخل ما شاء الله ماهوش معجن ماهوش يابس. بالطبيعة أبخي كي يحضر اليويو اللي يحب يحط شوية جرجلين يحط اللي يحب يحط شوية زيادة لوز مهروش ينجم يحط. معناها انتي شنو تحبوا فهمت انا ديما نحبوا الحق يبدا هكا معسل وما في حتى شيء. فوالا هنيكا كيما تشوفوا هكا نحطوا يتسقطر مليح مليح وبعد نحطوه في الصحن. نودكم ولا نشهيكم بالحق جربوها الوصفة فرانشمون ياسر جاي بنين وهشوش ما شاء الله. توا ما بقى لي كي نقول لكم ان شاء الله في فيديو جديد وفي دبارة جديدة. j'aimerais bien aussi تشجعوني ديما تحطوا لي لايكات تبعتوا لي دي ميساج فضلا وليس امرا. وتوا نقول لكم خليتكم في امان الله وان شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة. نقول لكم بسلامة.